الديمقراطية والشفافيه. احنا عندنا الشفافيه. كاين سيدي، حنا كاع عندنا وحده. دوا معايا عمك السي الدرامي والسي الطوبيسات خالك ياك وبالكريماس عمتك حتى راه اتصلت بيا. كون هاني، كون هاني يا ولدي، كونوا هاني كاملين. نتوما راه دايرينكم بحال ولادنا، نتوما ولاد المواطنين، نتوما هما الرجال ديال المستقبل. خصنا نوقفوا معكم. خصنا سمعت معاك. المعطي. المعطي هذه ما كتسكنش ليها المعطي. المهم الديمقراطية والشفافيه باش تعاود لهم ولداتي. الامتحان كالتالي شفوي، خمسة اسئله، كل سؤال محسوب على 20 نقطه. اذا جاوبتي على ثلاثة اسئلة صافي ديرها 60 نقطه، اذا ناجح. هذا هو اللي مهم. نبداو سي ديالنا. لا لا، اسمح لي. لا سمحت واحد. تفضل. واش كتابي ولا شفوي؟ لا، شفوي شفوي، حيت حنا عندنا غير الشفوي الشفوي. راهي السؤال الاول ولدي، من فتح الاندلس؟ طارق بن زياد. حسن جدا، حسن، نبيه نبيه بحال عمك. طارق بن زياد، حسن جدا. اذا 20 نقطة، حسن جدا. السؤال الثاني، كم يبلغ عدد سكان الصين الشعبية؟ مليار. حسن جدا، نبيه نبيه على عمتك، نبيه، سبحان الله. هي ما اسم الشاعر الذي قال: أراك عصي الدمع شيمتك الصبر، أنا للهوى نهي عليك ولا أمر، نعم أنا مشتاق وعندي لوعة، لكن مثلي لا يداع له سر؟ من هذا الشاعر؟ أبو فراس الحمداني. حسن جدا، نجحتي تبارك الله عليك. سلم لي على عمك وعلى عمتك وعلى تبارك الله عليك، تبارك الله عليك يا ولدي، تبارك الله عليك. الديمقراطية والشفافية. نوض، اسمع نوض، شكون اللي؟ لا هذا مريض، هذا مريض، انتوما هذا مريض، هذا ولاد المفحم كلهم مريض، هذا مسكين مريض كيشرب الدواء، راني كدير الدواء. انتوما ولاد الفقراء ديما صحاح ما كتمرضوش، ايوا ما تزعلوا حتى شي حاجة ولاد الفقراء. وقفوا. سميتك انت؟ قلت المعطي. المعطي. ما كت انت ولدي نفس الاسئلة اللي طرحنا عليها الاخ نطرحوا عليك حتى انت. وقلنا له من فتح الاندلس، انت غنقولوا لك سهلة، من فتح اول قرعه مناضه في المغرب؟ من فتح اول قرعه مناضه في المغرب؟ اخاف الله هذا، اخاف الله. اخاف، شتي شحال كبيرة، انا ما عمرني ما قريت هادشي. واش انا كيربوشون؟ اخاف الله هذا الراجل. دابا السؤال، واش انا كي غندير دابا؟ قول عاود السؤال نسمع. من فتح اول قرعه مناضه في المغرب؟ واش انت دابا غتسطيني ولا شنو؟ الفتوحات هذه، الفتوحات. وين الفتوحات وحنا قرينا هادشي؟ واش انا كريم؟ والمقرر هو هذا كي غادي. ودابا حضرتيني دابا؟ لا ما حضرتكش، المقرر هو هذا. شوف لي سؤال اخر. 20 نقطة مشات اودي. انا ما شوف لي سؤال. واخا ما كاين مشكل، 20 نقطة مشات لك. حاول حاول في هاد الربعة اللي باقي. والله عمرني ما شربت كاع المناظرة. صافي ما كاين. السؤال الثاني، قلنا الأخ كم يبلغ عدد سكان الصين؟ قال مليار. انت مليار كاع؟ كاع مليار. هو ما يجعل شي بركة ملي قال مليار. انت السؤال ساهل، هو قال مليار ديال البشر، انت تعطينا غير l'adresse ديالو وسميتو صافي. مليار. ما سميتهم و l'adresse ديالهم. ما بغيتيش النمرة تاع ال portable ديالو؟ لا لا. البيسيات كاين اللي عندهم في الشينوا. لا وخاف الله الراجل، خاف الله. انا نجاوب خاف الله. حتى هذا السؤال واش هو؟ هادشي اللي جاب. واش انا مقدم انا في الصين غادي نجيب لك سمياتهم وراه مليارات كي غندير لهم؟ وهادشي ولدي خاف الله. انا مزوق فيك، راه ما كتشوفش الضعف هذا. انا مزوق فيك. ما الله 10,000 ريال ديال انت اسم الحدود ديالك ولا نعيط لك على ال sécurité؟ راه امتحان هذا. شوف لي سؤال. حاول حاول في هاد الثلاثة اللي باقيين، حاول اولدي. انا مزوق فيك. شوف لي شوف لي. قلنا الاخ ما اسم الشاعر الذي قال؟ الشعر مازال مزيان. مازال مزيان. عندك انا الاجازة في الحقوق، عندك مع الاداب انت. ما اسم الشاعر الذي قال نصوح العتمة ونعطي الراجل قتله؟ الذي قال وهو مغربي الاصل نصاب وحل العتله ونعطي راجلي قتله. واش انا عباد الله مستدير؟ ها؟ ترى ملي غنجيب لك انا هاد الشاعر هذا وانا ما قريناش هادشي. خاف الله عاد خذ والدي، خاف الله. شوف وما تنطيح لك هنا بالله، الا ما انا خاصني حتى شي حاجة. عايل من باغي تحيد لمن خاف الله. واش انا كيربوشو مع القراعي؟ واش عاد السير ملي غنجيبو من هادشي؟ كرسونا 60 عليا ياك. شتي انا بعدا كنت كرسون والله لا سربيتك بالله. خاف الله.